اهلا اهلا. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناة اكل سهلة وسريعة. النهاردة هنعمل اكلة حلوة قوي. ده بلح بحر يا جماعة وجمبري. غسلتهم نقعتهم في مية. وطبعا زي ما انتم شايفين بلح البحر طبعا بينزل تراب ولون وحاجات زي كده، يعني ايه، لازم تغسليه كل شوية، تكبي المية وتحطي له مية تاني كده كتير. تمام. جبت حلة، حطيت فيها حبة زيت. جماعة ده بيتعمل بالزيت. تمام، عايز تحطي بقى سمنة براحتك، بس يعني ده زيت يعني. بصل بقى على قد ما تقدري، على حسب طبعا الكمية اللي انت هتستخدميها. خلاص، بتحطي بصل ياما بأي تقطيعة، مش لازم تفرميها يعني. بتحطي بس عشان خاطر يدي طعم. تمام. متنسوش يا جماعة في اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. القناة كلها هدفها ان هي بتعملي اكلات سريعة وسهلة وحلوة في نفس الوقت. ودي حاجة طبعا كلنا بنبقى محتاجينها في اوقات كتير. وفي نفس الوقت بتعملي اكلات جديدة، يعني مش بتعملي اكلات حاجات تقليدية، يعني هي يعني حاجات عادية بتاعتنا بس بطريقة اسرع. تمام. آه، اكتبوا لي كومنتات يا جماعة وقولوا لي رأيكم في القناة. ولو عايزين اي حاجة جديدة ممكن تقولوا لي واعملها لكم بطريقة سريعة وخفيفة. هتنجز معانا وقت كتير جدا. تمام. حتى لو في العزايم يا جماعة الموضوع برضو بيبقى لما كنا بتعملي اكل بسرعة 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 بس كتير، بيبقى برضو بينجز معاكي وقت طبعا. هوريكم برضو لما يكون عندي عزومة، برضو ان شاء الله هوريكم الطريقة بتعمل معاها ازاي. بصوا يا جماعة، انا قطعت كده يعني. بالنسبه لي البصل ده كده كويس جدا، على قد الكميه اللي انا هنزلها هحط حبه صغيرين، يعني مش بعمل كميات كبيره. تمام. واحط معاها توم. جماعه الاكل ده بيحب البصل والثوم. تمام، فهحط معاها توم. وهسيبها بقى اديها تشويحه كده. وسيبها لحد ما تدبل يعني بتبقى لونها ايه يا دوب، يعني خلاص بدأ يتحمر لكن ما تحمرش. تمام. بعد كده بصوا بقى، الجمبري بتاعي ده جمبري بلدي يا جماعه، مش جمبري مجمد، ده جمبري بلدي ومتنضف وحلو قوي ومغسول ومنقوع بقاله فتره يعني. فانا هنزل حبه بس، مش هاخد الكميه كمان كلها بتاعتي، لا انا هاخد حبه بس يا دوب على قد الاكله بتاعت النهارده. والحاجه دي اول ما بتشم النار يا جماعه، جمبري سواء جمبري اي حاجه من الحاجات دي، اول ما كابوريا الكلام ده كله اول ما بيشم النار على طول بيستوى. يعني ما بياخدش وقت في السوا اساسا. خلاص. هبدأ بقى احط لها، بس هي بهاراتها بتبقى ملح وكمون وفلفل، مش اكتر من كده. في ناس بقى عايزه تزود براحتكم، اي اضافات انتوا حابين تحطوها براحتكم برضو. طبعا كل واحد حر في حياته يعني. انا بقى احط ميه كتير لاني محتاجه الشوربه بتاعتها. بصوا يا جماعه، هي الفكره كلها ان انا في ناس بتقشرها وبتعمل بالقشر بتاعها شوربه، بس احنا بنحبه يعني القشر بتاعها بيبقى موجود ونقعدوا احنا نقشروه، يعني احنا لينا مزاج في الموضوع ده. تمام. فانا حطيت فيها الميه وهتطلع لي برضو الشوربه يعني. بصوا بقى، جبت بقى حله تانية هعمل بقى ايه، بلح البحر. بصراحه بلح البحر ده انا اول مره اجيبه، انا على طول بناكله جندوفلي. بس اول مره اجيبه وجربته بصراحه طلع طعمه حلو قوي. برضو نفس الطريقه، بصل وتوم. بس طبعا هزود برضو اضافات عليه. انا قلت كده يعني ايه عشان اديله حبه طعم جديد، لأن اول مره اجربه فانا مش عارفه طعمه عامل ازاي. واللي انا فهمته بعد كده ان هو ساعات بيتاكل ني، هو الجندوفلي بالليمون بس، يعني ممكن يتاكل بالليمون بس. بس طبعا احنا يعني ايه، ما حبناش موضوع ان هو ناكلوه ني ده. بصوا يا جماعه، ده لما بيتنقع بيتفتح ازاي، طبعا احنا بنشتريه عند الراجل مقفول. بس بصوا لما بيتنقع الميه دي نضيفه يا جماعه، نازله معانا ميه نضيفه، يعني منقوع بقاله كتير جدا اساسا، ولحد ما الميه بقت نضيفه خالص. وبدا يفتح كده، انا بقيت حبيت اوريه لكم. هو يا جماعه كبير كده ولونه اسود كده، بس طعمه حلو قوي قوي يعني. جربوه. وبعدين يا جماعه بيبقى فيه حبه اعشاب كده وطحالب كده طالعين منه، فانتي بس بتشديها بتتنضف. نزلت عليه بقى حبه طماطم وحبه فلفل اخضر، هو بس احمر يعني، هو الفلفل بقى هو لونه احمر مش اخضر. وطماطمايه كده قلت انزلها برضو عليه يديله طعم. برضو هحط له حبه ملح وفلفل وكمون. برضو مش بزود الملح قوي في الحاجات دي، انا ما بحبش ازود الملح قوي. خلاص. وبرضو بديله تقليبه كده وبقفل عليه. وبسيبه كده شويه، برضو بيستوي بسرعه جدا، هو برضو اول ما بيشم النار كده برضو بيستوي بسرعه جدا.
ما بياخدش وقت يعني. حطيت هنا بقى حبة كزبرة ناشفة. تمام، اخدت بقى، بصوا دي شوربة الجمبري يا جماعة، رحت اخدت منها بقى حبة، وهعمل بقى ملوخية بشوربة الجمبري. خلاص، فسبت بقى الشوربة كده تاخد لها تسخن كده حبة او تغلي حبة، ودي اخدت بقى ايه حتة ملوخية كده من اللي عندي، قطعت منها حتة. اول ما بدأ بقى تغلي كده خلاص كله مع بعضه كده تجانس كده، وانت طبعا بتزودي الشوربة زي ما انت عايزة الملوخية بقى تقيلة، الملوخية خفيفة، براحتك جدا. بدأت بقى اظبطها وخلاص، شلتها من على النار في طاسة، حطيت طبعا بقى هنا السمنة والثوم. دي بقى التقليه، الطشه بتاعتها، السمنه والثوم. احنا بنحب الثوم كتير جدا في الملوخيه، والكزبره كمان بنحب الكزبره ناشفه طبعا برضه بنحبها كتير في الملوخيه. تمام، دي طريقتي يا جماعه في الملوخيه. في ناس بيعملوا الملوخيه بطرق تانية، بس انا بحبها بعملها بالطريقه دي، بتطلع حلوه قوي وما بتاخدش برضه وقت يعني. خلاص، اول بقى ما بصوا بدأ يدبل كده، على طول بنزل بقى بالكزبره الناشفه عليه. تمام، برضو ايه اسيبهم كده، اديهم برضو تقليبة كده مع بعض كده. اللايك يا جماعة متنسوناش في اللايك والشير والكومنت اللذيذ. حطي لايك، انا عارفة ان انت بتتفرجي عليا، بس حطي لايك واشتركي في القناة كده، والله بيعمل حاجات حلوة هتعجبك. بصوا بقى، بصوا اللقطة بقى دي، هي دي الطشة بقى بتاعتي. تمام، هي دي بقى، بصوا هي دي اللي بتخلي طعم الملوخية تحفة جدا. انا بنزلها في نفس الطاسة، بديها بس غلوتين كده وتقلبتين، وبرجعها تاني في الطاسة دي، في الكسرولة بتاعتها تاني او الحلة تاني، مفيش اي مشكلة. طبعا بقى الجمبري يا جماعه مش بسيبه كده، انا بجيب برام، بحط حبه طماطم وحبه زيت ومعلقه صلصه، وبرده من شوربه الجمبري. احنا بنحب ناكله الجمبري كده يا جماعه بالصلصه. في برام بقى بسيبها تتسبك كده تسبيكه كده حلوه، وبعد كده بنزل عليها بالجمبري زي ما انتم شايفين، واسيبها بقى ايه يغلي غلوتين كده مع بعضه وبس. دي اكله النهارده، والف هنا عليكم.